الطعام نتاع هذه الجمعة جبته لكم من جيجل المعروفة بكسكس الشعير بالحوت. تبعوني. هنا ديت paquet كسكس الشعير من ماما، ما تتخيلوش الجودة نتاعه، وكيما على بالكم بنته لا علاقة مع الكسكس العادي. اللي موالفين ياكلوا طعام الشعير يفهموني. سومته، صفيته، درت له شوية زيت ونخليه يتشرب وينتفخ. الحوت استعملوا اي حوت تبغوه، انا هنا استعملت الباجو، والجواجله يستعملوا en général سمك البونيطو في هذا النوع من الطعام. نقيت الحوته، قطعتها قطع كبار باش يتحملوا طياب، ونجي نتبل الحوت بالملح، الفلفل، الكمون، العكري ورشه مليحة نتاع زيت زيتون، نخليه يتشرب بلا ما وجدت المرقه. هنا في الكوكوت نحط بصيله مرابيه مع الثوم ونتبل بالملح، الفلفل، العكري، الكمون، القزبر بودره والرند. الرند لازم يكون في هذا المرقه، و bien sûr نقليه بزيت زيتون، ونحط راس الحوته باش نديماري التقليه نتاعي. نقلي كلشي مليح مع بعضه ونزيد الطوماطيس المصبره، نقليها شوية هي تاني تتنحى لها الحموضة، ونزيد عليها طوماطيسه كبيرة مرحيه، ومن بعد.